بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نتمموا على الفيديو اللي السابق اللي تكلمنا فيه على النسب المثلثيه ديال بعض الزوايا او الاعداد على الزاويه المرجعيه. شفنا بالضبط بي على 4 الزوايا اللي مرتبطه بها، بي على 4 ناقص بي على 4 3 بي على 4 ناقص 3 بي على 4. شفنا بلي الكوس هنا جذر جوج على جوج، السينوس جذر جوج على جوج، الطونجونت هي واحد. دونك هذا بالنسبه لهذا المثال ديال بي على 4. نفس العمليه غادي نديروها لكن الان بالنسبه لبي على 3. الوغ درنا دائره اخرى. الا تذكرتوا معنا راه كاين فيديو اللي تكلمنا فيه على النسب المثلثيه ديال بي على 3. بي على 3 قلنا كنرسموها او لا بالضبط كيفاش نرسمو بي على 3. بي على 3 نرسموها بهاد منتصف ديال هاد القطعه هادي، قلنا هو 1 على 2 واللي تعطينا في نقطه قلنا في نصف الدائره الفوق وعندنا نقطه لتحت، قلنا هذه هي بي على 3 وهذه بي على 3 بارون بي على 3 وهذه هي ناقص بي على 3. شفنا على انه هنا نصف كذلك غيعطينا نقطة أخرى وهي اللي متلامة مع هذه. هنا جوج نقاط وهادو كاملين تيشكلوا لنا مستطيل داخل الدائرة. الوغ نرجعو للتعريف دائما ديال القوس. القوس قلنا هو، نرجعو للقوس، ها هو القوس. إلا عندنا إكس دونك إلا عندنا إكس الدائرة المثلثية كيفاش نلقاو القوس؟ القوس ديال إكس كنسقطوه الأفاصيل. إذا عندي بي على 3 إلا بغيت القوس غادي نسقطوها على الأفاصيل. دونك تعطيني بالضبط هاد العدد هذا باش كنرسموها اللي هو 1 على 2. إذا القوس ديال بي على 3 هو 1 على 2. سينوس، سينوس كنسقطوها على الأراتب، نسقط على الأراتب واللي تيعطينا سينوس. إذا تنسقطوها على الأراتب. دونك هذا هو السين، هذا هو اس. ثم إلا بغينا طونجونت تنرسطو المستقيم مار من او من النقطة، من او ومن النقطة. هذا المستقيم كيقطع لنا المحور دالتا وهذه هي الطونجونت. دونك من او بي على 3 دونك غادي نسطرو هذا المستقيم هذا فهو اللي بغيعطينا دونك مع المحور دالتا هو اللي بيعطينا العدد تي اللي هو طونجونت ديال بي على 3. الوغ هنا غادي خاصكم تحفظوا هذا 1 على 2 راه واضح باين مفهوم. هذا سينوس هو جذر 3 على 2. دونك هنا 1 على 2 هنا جذر 3 على 2. طونجونت إلا تذكرتوا معايا الطونجونت عرفناها كذلك بالسينوس على الكوسينوس. دونك إلا قسمت جذر 3 على 2 على 1 على 2 غنلقى جذر 3. دونك جذر 3 هي الطونجونت بالنسبة لبي على 3. دونك هنا بالطبع هذا هو الأصل صفر، أصل ديال المحور. دونك هادو خاص القيم هادو خاصها تضبط مزيان وخاص الواحد يحفظها. دونك لأنه غادي نخدمو بها بزاف. دونك قلنا كوس بي على 3 تتساوي كوس بي على 3 هي 1 على 2. سينوس بي على 3 خاصها تحفظ جذر 3 على 2. ثم طونجونت بي على 3 تساوي جذر 3 هذا مقسوم على هذا ويعطينا جذر 3. غنستنتجو الآن ناقص بي على 3 النسب المثلثية ديالها. إلا سقطنا الكوس ديالها غادي نسقطو على الأفاصيل. دونك هذا بيعطينا نفس العدد 1 على 2 بحالو بحال بي على 3. دونك كوس ناقص بي على 3 تساوي 1 على 2. الآن السينوس لاحظتوا السينوس غنسقطو هذا هنا دونك غتعطينا هاد العدد. هنا عندنا جذر 3 على 2 دونك هذا غيكون ناقص جذر 3 على 2.
إذن ناقص جذر 3 على 2. الآن طونجونت بلا ما نرسموها غادي نقسمو هذا على هذا، ناقص جذر 3 على 2 على 1 على 2 يعطينا دونك طونجونت ناقص بي على 3 يساوي ناقص جذر 3. بالطبع إلا جينا نرسمو فغنلقاو غادي يرسمونا مستقيم اللي مار من او مع النقطة، دونك يعطينا بالطبع النقطة اللي هي مقابلة مع هنا جذر 3، دونك هي لتحت هنا ناقص جذر 3. هذا هو الأصل او، دونك جذر 3 الفوق، دونك ناقص جذر 3 لتحت. الآن نشوفو جوج بي على 3، هادي راه كذلك شفنا فيديو بعد النسب اللي هي مرتبطة بي على 3، دونك جوج بي على 3 الكوس ديالها هنا بيكون هذا 1 على 2، إذا هذا غيكون ناقص 1 على 2، إذا كوس جوج بي على 3 هي ناقص 1 على 2. سينوس جوج بي على 3، جوج بي على 3 هي دونك السينوس كنسقطو على الراتب بتعطي نفس العدد جذر 3 على 2. طونجونت جوج بي على 3 قسمنا السينوس على الكوسينوس بيعطينا ناقص جذر 3. وإلا لاحظتوا هذه كذلك راه شفنا هذه المسألة هذه بتعطينا ناقص جذر 3. ناقص جوج بي على 3 هي الزاوية الأخيرة اللي عندنا، الكوس ديالها يساوي ناقص 1 على 2. سينوس سينوس ناقص جذر 3 على 2. طونجونت طونجونت مع او، دونك نقطة مع او بتعطينا جذر 3 جذر 3. بالطبع إلا قسمنا هذا عندنا ناقص ناقص دونك غادي يعطينا موجب، إذن فهي جذر 3. إذن هنا شفنا المثال ديال بي على 4 في الفيديو السابق، وهذا بي على 3 والزوايا اللي مرتبطة بها ناقص بي على 3 وجوج بي على 3. دونك إلا ضبطنا بي على 3 بالنسب المثلثية ديالها يمكننا نستنتجو النسب المثلثية ديال هاد الزوايا هادي اللي مرتبطة بها. كل واحدة حسب القيمة ديال القوس واش هو موجب أم سالب، إلا كان هنا فهو موجب، إلا كان في هاد النص فهو سالب. بالنسبة للسينوس إلا كان هنا فهو موجب، إلا كان لتحت هنا فهو سالب. طونجونت إلا كان هنا فهو موجب، وإلا كان هنا فهو سالب. نمروا الآن للزاوية الأخرى اللي بقات لنا اللي هي بي على 6. دونك الدائرة المثلثية دائما الوحدة او يجي مستقيم دلتا المحور تيوازي محور الأرضي التي تمر من اي. دونك الدائرة المثلثية نوضعو عليها بي على 6. بي على 6 قلنا مرتبطة بالنصف، هنا باش تنرسموها كنرسموها بالنص 1 على 2. دونك هاد بي على 6 تكون هنا وغتكون نقطة أخرى متماثلة معاها لتحت، الأخرى اللي متماثلة مع هذه كذلك، وهذه بالطبع حتى هي متماثلة مع هذه. دونك هذه هي بي على 6 قلنا بي على 6 هي هذه. إذن القوس ثم سينوس. نرجعو لهذا ديالنا اللي درنا، قلنا القوس كنسقطو على الأفاصيل، كوسينوس كنسقطو النقطة على محور الأفاصيل هي اللي كتعطينا القوس. سينوس كنسقطو على الأراتب. طونجونت كنربطو النقطة أو مع النقطة التقاطع مع المحور دلتا هي الطونجونت. دونك القوس كنسقطو على الأفاصيل دونك القوس كنسقطو على الأفاصيل دونك بيعطينا هنا سينوس كنسقطو على الأراتب بيعطينا هذا بالضبط، يعطينا ديك 1 على 2 اللي كنرسمو نيت بها.
ثم الطونجونت كنسطرو مستقيم مار من او ومن النقطة، فغادي يقطع الطونجونت. دونك هذه هي الطونجونت تي. دونك هنا الطونجونت نفس العملية اللي درناها. بيلستا خصنا نحفظو هادو. قلنا القوس هذا جذر 3 على 2، وهنا السينوس قلنا هو 1 على 2، بينما هنا غادي نقسمو دونك السينوس على الكوسينوس. دونك 1 على جذر 3 اللي هو جذر 3 على 3. إذا نوضعو هاد النسب. عندنا قوس بيلستا هو جذر 3 على 2. خاصو تضبطوه تحفظو السينوس بيلستا هي 1 على 2. طونجونت بيلستا هي جذر 3 على 3. بيلستا دونك هادو هما النسب ديالها. نستنتجو دابا ناقص بيلستا. ناقص بيلستا جات المماثلة ديالها لنا لتحت، دونك القوس مشتركين فيه بحال بحال. إذا القوس ناقص بيلستا يساوي جذر 3 على 2. السينوس ديال ناقص بيلستا بيكون هنا. دونك هنا 1 على 2، إذا هذا ناقص 1 على 2. سينوس ناقص بيلستا هي ناقص 1 على 2. طونجونت إلا رديتو البال على الطونجونت، بما أن الطونجونت عندنا هي أو كنربطوها بالنقطة، نرسمو هنا أو للنقطة هنا المماثلة ديال هادي جذر 3 على 3، إذا ناقص جذر 3 على 3. إذا الطونجونت ناقص بيلستا هي ناقص جذر 3 على 3. نمرو دابا لهادي بيلستا، هادي اللي هنا 5 بيلستا. القوس ديالها هنا جذر 3 على 2، إذا ناقص جذر 3 على 2. سينوس ديالها فين تنسقطو على الأراتب، إذا 1 على 2. طونجونت إلا رديتو البال هنا كذلك غادي تمشي، هي متماثلة مع هادي. دونك هذا 5 بيلستا، إذا هي ناقص جذر 3 على 3. هادي مماثلة ديال هادي ناقص 5 بيلستا. إذا القوس ناقص 5 بيلستا يساوي قوس كنسقطو على الأفاصيل ناقص جذر 3 على 2. السينوس كنسقطو على الأراتب، إذا ناقص 1 على 2 على 2، 1 على 2 بليتو، 1 على 2. طونجونت غادي نربطوها بأو مستقيم، غادي يمشي نفس المستقيم اللي عطيناه بيلستا، إذا بيعطينا جذر 3 على 2. إذا طونجونت ناقص 5 بيلستا هي جذر 3 على 3. دونك هادو النسب المثلثية ديال بيلستا وديال الزوايا اللي مرتبطة بإلستا. شفنا النسب المثلثية لبيلستا مع الزوايا اللي مرتبطة بها، بال4 والزاوية المرتبطة بها، بال3 كذلك من الزاوية المرتبطة بها. غنشوف التعميم ديال العلاقات. ناخدو إكس مع الزوايا المرتبطة بإكس. إكس شفنا في هذا فيديو سابق أن إكس كاين ناقص إكس، بي ناقص إكس، و بي زائد إكس، أو إكس ناقص بي. دونك هذه هي إكس نقطة إكس، أم ناقص إكس
إكس قلنا هي اللي مماثلة معانا ناقص إكس، اللي مماثلة بالنسبة للأفاصيل بالنسبة للأراتب بي ناقص إكس، المماثلة ديالها بالنسبة لأو بي زائد إكس، أو ناقص بي زائد إكس بحال بحال إكس زائد بي أو إكس ناقص بي، نفس النقطة. الآن نعتبرو إكس القص ديالو قلنا هو هذا هو السي، طونجونت بليتو كوس سينوس، هذا القص سينوس وهذا اس. طونجونت دي هي تي، دونك تي هي هادي. نشوفو الآن ناقص إكس، ناقص إكس بالنسبة للقص ديال ناقص إكس، القص ديال ناقص إكس كنسقطو على الأفاصيل، دونك بيعطينا نفس القيمة ديال القص ديال إكس. إذن قص ناقص إكس يساوي قص إكس، بحال ناقص إكس بحال إكس في القص. سينوس غنسقطو هذا، نسقطو على الأراتب، دونك بيعطينا هاد النقطة هادي ماشي هي هادي، دونك هاديك اس، دونك لتحت شنو غتكون هادي؟ غتكون ناقص اس ناقص سينوس. إذن سينوس ناقص إكس هي ناقص سينوس إكس. طونجونت نفس الشيء، قلنا غادي نسطرو مستقيم المار من أو ومن هاد النقطة ناقص إكس بتعطينا هاد النقطة هادي هي تي، دونك هادي اللي هنا ناقص تي. إذا طونجونت ناقص إكس هي ناقص طونجونت إكس، دونك هادو خاصهم يتضبطو، هادو إكس ناقص إكس كوس ديالهم بحال بحال، كوس ناقص إكس يساوي كوس إكس. لكن سينوس ناقص إكس هو ناقص سينوس إكس متقابلين. طونجونت كذلك، طونجونت مع طونجونت متقابلين. نشوفو بي ناقص إكس، الكوس هنا غيكون، دوك هنا غيكون ناقص سي، إلا كان هذا سي هذا غيكون ناقص سي. إذن كوس ديال بي ناقص إكس هي ناقص كوس إكس. سينوس ديالو هنا بحال بحال في سينوس مع إكس، دونك يساوي سينوس إكس. طونجونت ناقص طونجونت، نشوف دابا الآن بي زائد إكس، بي زائد إكس الكوس، إذن هو ناقص الكوس إكس. سينوس ده هو ناقص سينوس، دونك أنا ناقص كوسينوس، أنا ناقص كذلك سينوس، دونك هاد النقطة هادي في الكوس عندنا ناقص الكوس، وفي السين عندنا ناقص السين. طونجونت ديالها بحالها بحال إكس،
يساوي طونجونت إكس. طبعا ملي تنتكلمو على الطونجونت ولا هنا ديما تنتكلمو على إكس يخالف بالنسبة للطونجونت، ديما تنهضرو على إكس يخالف بي على جوج و ناقص بي على جوج، لأن هادا معندهمش طونجونت. طونجونت قلنا إلا مر من أو مستقيم مر من أو والمستقيم و أم تيقطع دالتا، بينما من أو لبي على جوج معمر غيقطع دالتا. دونك بي على جوج معندهاش طونجونت ناقص بي على جوج معندهاش طونجونت، إذن إكس هنا يخالف بي على جوج بلوس كابي كادون زد. نفس الشيء نفس الشرط هنا إكس يخالف بي على جوج بلوس كابي كادون زد. أمي شوز إكس يخالف بي على جوج بلوس كابي كادون زد. كنهضرش على هاد النقاط هادو لأن هادو معندهمش طونجونت، المقابلات ديالها معندهاش طونجونت، وبالتالي كنهضرو فقط على النقط الأخرى من غير هاد.